والله نزل. ان شاء الله. الله يوفقك. بلاتي الله يحفظك. لا اسم السكنات تنتظر دائما ضمن اليوم مع يعني الامين العام ديال حزب الاستقلال السي حميد شابات كيدخل ضمن سلسله لقاءات قررت حركه الضمير باش تعقدها مع قيادات الاحزاب السياسيه من اجل مناقشه وطرح اسئله متعلقه بالبرامج الانتخابيه ويعني المساهمه في تغذيه النقاش العمومي بشكل ايجابي يفضي الى توضيح الرؤيه بالنسبه للمواطن وللناخبين. اليوم استقبلنا السي حميد شابات، غدا غادي نستقبلوا السي دريس الشقر، ثم من بعد السي نبيل بن عبد الله، ثم من بعد السي الياس العمري، ثم من بعد السيده نبيله منيب. فاذا هذا هو الاطار فاش كتدخل هذه اللقاءات. ابرز المحاور كاين طبعا المحور السياسي والدستوري، كاين المحور الاقتصادي والاجتماعي، محور القيم والمدرسه والثقافه، وفي الاخير محور الدبلوماسي. فاذا هذه محاور كلها كنتناولوها مع الساده الامناء العامين ومع المساعدين ديالهم او الاعضاء ديال القيادات الحزبيه. كنعتبروا بانه انتخابات نعم صناديق اقتراع، انتخابات نعم يعني مواعيد انتخابيه معلومه، انتخابات نعم مساطر ومؤسسات، ولكن الانتخابات عفوا الديمقراطية هي كذلك وأساسا قيم ومبادئ، وهي كذلك أفكار وبرامج ومشاريع يتم طرحها في أمام الرأي العام والمناقشة حولها والصراع حولها، وفي نهاية المطاف يكون الحكم هو الناخب. هذا هو المنطق الذي يعني يحرك حركة الضمير في هذه المحطة المهمة من حياتنا السياسية. وطبعا حركة الضمير هي حركة لا تنتمي ولا تخضع لأي حزب سياسي، ولكنها يعني تجد نفسها في قلب الاهتمامات المجتمعية، ومن ضمنها المحطات السياسية والمحطات الانتخابية التي تتحكم في مصير البلد. نعم، بالنسبه للمائده المستديره اللي نظمتوا اليوم وخاصه بالنسبه لحزب الاستقلال، كيفاش كانت يعني الرؤيه ديالو بالنسبه لمستقبل المغرب، بالنسبه للبرنامج الانتخابي ديالو؟ وهذا سؤال خصو يطرح عليهم هما، ولكن بالنسبه لنا حنايا اعطيناهم يعني وفرنا فرصه للقاء اولا بالمهتمين والمتابعين، وثانيا بالصحافه من اجل الجواب على اسئله كانت دقيقه في جميع هذه المحاور. واعتبر بانه راه انتم سجلتوا قبل قليل كل ما تم يعني كل ما راج في هذا النقاش اللي كان حقيقه مثمر ومهم. ونتمنوا بالنسبه للقاء ديال غدا ديال مع السي دريس الشقر الكاتب الاول للاتحاد الاشتراكي يكون في نفس الوقت، وحنا متاكدين بانه غيكون في نفس المستوى. شكرا استاذ. شكرا لكم، الله يحفظكم. الخدمه مجهوله، واللي هي مساله ديال اخوان الدوله. يعني نتوما في حركه الضمير كيفاش كتشوفوا هذه المساله ديال اخوان الدوله؟ واش يمكن لحزب او شي هيئه تمشي في المساله ديال اخوانات الدوله؟ احنا اولا موقفنا واضح، احنا كنعبروا على موقف ثابت وهو الحق في التظاهر السلمي لكل الاطراف، لا المخالف ولا يعني المساند ولا غيره. احنا ما عندناش مشكل بهذا النوع. طبعا احنا كضمير ما حضرناش هذه المسيره، لانه بالنسبه لنا كاين مسائل اللي هي مفروغ منها. حينما يتم الدعوه لاي مناسبه من هذا النوع نسال من منظمها، نسال ما هي اهدافها، نسال ما هي شعاراتها. فإن لم يكن هناك جواب شافي على هذه الأسئلة لا نشارك فيها. وبالضبط نحن لم نشارك في هذه المسيرة. نحن ندعو، طبعا نحن واعون بالخطر ديال الفكر المتطرف على بلادنا، والفكر في الخلط ما بين السياسة والدين، وهذه القضية تنعتبرها بأنه ما فيهاش يعني اختلاف، ولو تتبان الاختيارات مختلفة، ولكن في العمق هي مسألة درجات، لأنه يمكن يكون الخلط ما بين المجالين يعني متدرج حتى كيوصل للحالات الكارثيه اللي كيمكن نشوفوها اليوم حولنا في المنطقه ديالنا. وبالتالي
نحن ضد هذا الخلط الذي يسميه البعض بأخونة المجتمع، ولكننا نعتبر بأنه الصراع ضد هذا الاختيار اللي موجود في مجتمعنا ما كيتمش بهذه الطريقة المرتجلة. خصو يتم على أساس يعني طول النفس، على أساس يعني برامج، على أساس أفق واضح، على أساس المجتمع يتم التوجه من أجل داخله، يعني من أجل حقيقة بث روح حقيقة يعني ديال القيم الديمقراطية وديال المواطنة بما يقتضيه ذلك من توزيع عادل للثروة وبما يرتبط به من حل المشاكل الكبرى الاجتماعية ديال الفئات الأكثر تضررا في المجتمع. آنذاك يمكن تتقطع الطريق حقيقة على كل مخطط من هذا النوع اللي هو أكرره خطير على بلادنا، خطير على مستقبلها. وماشي نمشيو لكتب التاريخ باش نكتشفوا شنو كيوقع، يكفي نهزوا عينينا ونشوفوا في الخريطة المحيطة بنا باش نعرفوا شنو هي الخطر حقيقة ديال يعني مثل هذه الدعوات، مثل الخلط بالدين بالسياسة، مثل الاعتماد مثلا على ابن تيمية كنعتبره خطير على البلاد. أي واحد أي فاعل سياسي اليوم يمكن له يعتمد على ابن تيمية. تنذكر العام بأنه ابن تيمية عنده فوق من 400 حالة يقول فيها عن المسلم كما يراه هو، يستتاب وإن لم يتب يقتل. هل هذا هو الفكر الديمقراطي الذي نريد أن نشيعه داخل البلد؟ نحن في ضمير واضحون، لا مكان لمثل هذا الفكر داخلنا، ومن يستشهد به ويحضر للتطبيع مع داخل المجتمع. ونحن نقف وسوف نقف بكل ما أوتينا من قوة يعني معنوية في إطار احترام القانون من أجل أن لا ينتشر هذا الفكر. وهذا وعد لا الآن ولا فيما يأتي من سنوات ولا فيما تبقى من أعمارنا. يعني سوف نكافح بالطرق السلمية وبطرق الإقناع وبطرق العقلية وبطرق الكتابة وبطرق التحسيس من أجل أن لا ينتشر هذا السم الزعاف داخل مجتمعنا. حينما تقول ابن تيمية تقول يعني العنف ضد كل من اختلف، وهذا خطير. وكل هذا يجب أن يتم تحمل المسؤولية من كل ما يتفوه به أمام المجتمع، أمام الشعب، وأمام التاريخ. سي صالح، واحد المصطلح اللي هو دخل المجال السياسي، المصطلح ديال التحكم، وانتم طرحتوه في عدد من الاسئله للفاعلين السياسيين، هل وجدتم الجواب الشافي لدى الفاعلين السياسيين؟ هذا سؤال مطروح على الجميع. انا شخصيا سبق لي عبرت على شنو هو يعني التحكم الخطير اللي حقيقه خص توجه ليه المغرب. التحكم هو التحكم في مصير المغرب من طرف قوى خارجيه، وهذا هو الخطير. واليوم اللي تنشوفوا بانه كان قوى كبرى في العالم كتدعم يعني ما يسمى بالاسلام السياسي من اجل ان يصعد او ان يبقى في دفه الحكم. نعتبر وحينما يقول هذا الاسلام السياسي يستشهد ابن تيميه نقول بانه يعني كان هناك مشكل خطير. لا يمكن ان تدعم القوى الكبرى الاسلام السياسي الذي يعتمد على هذه المرجعيه الا ان هناك يعني وراء الأكمة ما وراءها، ويجب أن نكون منتبهين. راه النقشة اللي كيمكن تسقط بنا في متاهات لا يعلم حدودها إلا الله راه هي بسيطة وبسيطة جدا. لنحذر كثيرا من الوضع الحالي. تحكم في مصيرنا، تحكم يمكن أن يكون من قوى خارجية ويجب داخلنا. هذا لا يعني بأنه ليس هناك اختلالات داخلية فيما يتعلق التقييد بمقتضيات الدستور أو تنفيذ الدستور، يمكن أن تكون، ولكن هذا من صميم يعني المشاكل المرتبطة بالانتقالات الديمقراطية والتي عرفتها بلدان أخرى قبلنا. فإذا يجب أن لا نعتبر بأن وإلا المنطقي من يشكو من التحكم لماذا يبقى في موقعه؟ تقول لي بأنه أنا ما نقدرش ندير، ولا ما تقدرش ندير، علاش غتبقى تعاود يعني الكلام يعني للناس باش غتوعدهم وأنت ما تقدرش دير؟ حد سؤال بسيطة. ولا يعني كان هناك وراء الأكمة كما أقول ما وراءها، ولنحذر ما وراءها كثيرا. شكرا. Oui, j'ai le plaisir de vous dire que aujourd'hui nous avons eu la deuxième rencontre débat organisée par le mouvement d'Amer avec les dirigeants des principales formations politiques en lice pour les élections législatives du 7 octobre 2016. C'est la deuxième réunion dans une série qui en compte
7. La première a eu lieu vendredi dernier avec le président du Rassemblement national des indépendants, M. Salah Eddine Mzouer, vendredi dernier. Et cette rencontre a été très intéressante puisqu'elle a permis au leader politique en question de présenter le programme électoral de son parti dans toutes ses facettes, à la fois sur les aspects politiques institutionnels, mais aussi sur les aspects économiques, sociaux, et sur les orientations du parti en termes de réformes structurelles, de réformes transversales et en matière de politique étrangère, puisque lui-même est ministre des Affaires étrangères en exercice. Ce qui a été intéressant à noter dans cette rencontre, c'est que le RNI considère que les chantiers de l'éducation et de la culture sont des chantiers extrêmement importants pour ce parti et qu'ils sont essentiels pour l'avenir de notre pays, considérant que l'investissement de l'État en termes quantitatifs et qualitatifs dans ces deux domaines, l'éducation et la culture, conditionneront l'avenir du pays et transformeront la vie des citoyens et des citoyennes marocains. Évidemment, nous avons aussi interrogé M. Mzouer sur son programme politique et nous avons pu passer en revue l'essentiel de leurs recommandations en termes de décisions de politique économique et nous avons pu également les passer sous les fourches codines de notre analyse critique. Il s'en est suivi donc un débat, un échange constructif. Alors ce même exercice, nous entendons le faire avec 6 autres formations politiques. Aujourd'hui, c'était la deuxième de cette série avec M. Hamid Chabat, secrétaire général du parti de l'Istiqlal, qui était accompagné de 3 membres de l'équipe de direction du parti. Et nous avons pu échanger de façon constructive sur leur vision de la politique alternative qu'ils conduiraient à la tête du gouvernement si les citoyens en décidaient ainsi et si l'Istiqlal avait le leadership dans les partis en lice lors des prochaines élections législatives. Et là encore, on a discuté de tous les aspects liés aux réformes constitutionnelles, institutionnelles, politiques, à la mise en place d'un nouveau modèle de développement économique, aux problématiques liées à la justice, à la politique étrangère, à l'éducation et à la culture. Il faut noter que dans le cadre de ce débat, on a essayé de proposer une analyse critique du programme économique de l'Istiqlal et on a mis en évidence un certain nombre, de notre point de vue, d'incohérences ou de failles que nous avons pu discuter et analyser de façon très amicale avec les représentants du parti de l'Istiqlal. Nous aurons demain comme invité M. Dirish El-Shgar, premier secrétaire de l'Union socialiste des forces populaires, avec lequel nous échangerons aussi sur son regard et son analyse de la situation politique, sociale, économique du Maroc, sur son positionnement dans la géostratégie mondiale et nous examinerons avec lui également les recommandations et les propositions de son parti en termes de politique gouvernementale. Et cet exercice, nous allons le reproduire tout au long de la semaine, mercredi avec M. Nabil Ben Abdallah, secrétaire général du PPS, jeudi avec M. Elias Laomari, secrétaire général du PAM, et enfin vendredi avec Mme Nabila Mounib, représentante de la force du Front de la gauche démocratique.